عليكم، صحة فطوركم يا شابين يا الحلوين يا mes bébés en chocolat، mes escalopes، mes créponnés، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. سامحوا لي اليوم سمحت فيكم والله، غير عطيت روحي شوية راحه. شوفوا entraînit، كليت à peine وطحت رقدت، عييت عييت والله غير عييت. ان شاء الله تكونوا بخير. سيدي كيما يقولوا، كيفاش يقولوا دوك الصفحات، هذه اطلالة جديدة باش يعني اتطمئن عليكم وشكرا. جوز تفضل، خليني ندير الحسنات. زيد جوز، روح جوز خويا، هيا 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 هيا، خليتك تجوز ماشي تستاسيوني صح. شوية اجر، شوية انا في رمضان شوية. فهمتني كي ترقد نط حنين ولا غير نط مش مائز، ما فهمتش والله غير نط حنين على وجه موالف نكون انا في الدنيا هذه. يا ترى واش كاش ما نمت كاش ما كيف. انا حندير dédicace وعزيز عليا بزاف لواحد الناس سكان واحد المنطقة اللي نحبكم ونموت عليكم، سكان الجنوب، c'est-à-dire ناس تمنراست العزيز، راكم في قلبي، راكم في الجنوب تاع قلبي كيما انتم في الجنوب تاع الجزائر. العزيز نحبكم ونموت عليكم، و dédicace كاع الناس الصحراء. دير dédicace la famille ولا عفسه. dédicace جماعتنا كامل و dédicace لكم ثاني كان قدام الكاميرا. تحشي قدام الكاميرا، خلاص روح من هيك ودير dédicace. ناس تمنراست العزاز ربي يحفظك.